القطار بين الأمس واليوم. كانت مهمة سالم تزويد القطارات بالمياه من الخزان. الماسورة واسعة ترتفع عمودية ل3 أمتار فوق خزان تحت الأرض، تنحني عند النهاية لمسافة متر لتتصل بخرطوم يتدلى طويلا إلى أسفل. يأتي القطار ويقف بجوار الخزان، فيدخل العامل طرف الخرطوم في خزان مياهه، بينما يفتح سالم الصمام المركب فوق الماسورة لتندفع المياه من الخزان الأرضي. أدرك سالم أن الأيام ستمضي بلا معنى في هذا المكان الموحش القاحل، فغرس شجرة، وكبرت الشجرة فرأى معنى السنين. الخزان يركبه الصدأ ولا يتزعزع، وسالم يعرف أن عمله هام، فالقطارات بلا ماء تحترق. وكان ما يدهش سالما هو أن الشجرة التي صارت وارفة لم تجلب العصافير، وتساءل: ما معنى شجرة بلا عصافير أو أعشاش؟ وفي صباح خريفي فوجئ بالشجرة مقطوعة، وأتى حسان في المساء باسما فسأله سالم: لماذا قطعت الشجرة؟ فرد حسان: أنا لا أحب العصافير. لكن العصافير لم تأتي بعد، قال له سالم مستغربا. انصرف سالم في ضيق وهو يتساءل كيف مضت سنوات 5 بهذه السرعة. استيقظ سالم ذات صباح على ضجة هائلة. رأى البلدوزيرات تهدم البيوت وسكان المنطقة يحملون أمتعتهم ويرحلون إلى المدينة، كما عرف أن المكان سيتحول إلى مصنع للغزل. وحين رأى قطارات خضراء تمر دون أن تقف لتتزود بالمياه ولا تنفث دخانا مثل القطارات السوداء، قال في نفسه: إنهم لابد سيتخلون عنه. لكنه لمح الملاحظ قادما من بعيد. كان وجه الملاحظ متغدنا، وشعر رأسه الأبيض لا تخفيه قبعته السوداء. قال الملاحظ لسالم: لقد صار العمل قليلا. القطارات الخضراء لا تعمل بالفحم ولا تحتاج إلى ماء كثير، لكن لا تقلق ولا تبرح المكان حتى أعود إليك. ومرت أعوام، وهرم حسان وهو يرى سالما يتقدم نحوه ببطء شديد. بدا الخزان مهترئا في المساء، وفي الليل سمع سالم وحسان صوت سقوط الخزان.